سقدي داخل شوي. ما عندي معاش. شوي معلش شوي شوي. احنا من ليبيا ولا من ليبيا؟ من مصر. مش عندك معاش اساسي؟ عندي معاش اساسي. ما ليش تشحتي؟ للعلاج مش ليا نشحت. لا والعلاج في مستشفيات للدولة. والله العظيم يا ريت. شوي انت لا مش ليبيا. والله ليبيا غير شوف بس. خلاص انت وصلتي للقايد ما عاد حد بعدها خلاص. والله مش متوفر في السارية هو العلاج. بس نبي علاج لولدي. ولدك انت عادي في المستشفيات بعد الدولة. والله ما والله بلاش. والله ايه. ليش ما تعالجيه في المستشفى؟ هو انا عايش في المستشفى. لا لا شوية. والله قالوا لي ما موجود، اعطوني كبسولات. لا ما فيهاش شحاتين. لا ما فيهاش ما فيش شحاتين يا دكتور. ما فيش شحاتين. هو حاضر يا حاج خلي يكمل. هو العلاج بس هو. شوية جاي من الصحراء. لا لا من هنا من طرابلس. لا لا من طرابلس. والله من طرابلس. هو بس انا العلاج هو ما لقيتهاش، وانا مشيت جبت الصواري والمشيه قالوا لي غالي. والله العظيم اللي سبه هو الله. يا بنتي كل اللي بياخذ معاش وكل اللي بيعالج في المستشفى ما في داعي تمشي قدام. والله العظيم انت تحشونا قدام العالم. والله ما نطلب والله ما نشحت والله العظيم. عندنا مليون مواطن جاي من برا يشتغل. اول مرة والله ما نشحت. والله العلاج. انت عندك زوج عندك ولد؟ عندي ولدين. شو يشتغل؟ ولدي ما يشتغلش في الصغير ومريض. وزوجك؟ مريض. كل مرة وش ياخذوا في معاش كلهم؟ زوجي الاول متوفي، بنتي متوفيه، وتو تزوجت انسان ثاني يعول علي وما عادش يعول هو تعبان. انت ليش تشحتي ما دام عندك معاش؟ مش ساعدني والله ما ساعدني للعلاج. الله. العلاج مجانا، وين ولدك؟ خذ يمشي المستشفى وين؟ وين الثانية وين؟ الدكتور بشير البراني وكلهم مش موجود والله ما موجود. يا سيدي وبعدين ما والله العظيم لا ليبيا.